يجي يوم الحزن يقتلني فد نوب، واحط راسي واروح الخالق الكون، واسافر واخلص من الدنيا والضيم، وتغمض ما تفتح هاي العيون. يجي يوم انذكر بالها حرامات، ظلمنا الخنة بيه وكان ما يخون، وينحد الذكر بس على اللمات، مكانك خالي لو حي ما يذكرون. وعشت على الفرج لابد يجي بيوم، واقول تهون وانا ادريها ما تهون. عجزت افهمها هاي الدنيا والناس، وعجزت افهمها بيمن مشت وشلون. يا اول مجتمع يدفن الاحياء، ويكافئ النجحة ومن يموتون، ويسقط ويلعن صاحب الدين، ويصلي على ذيال اللي يرقصون. إذا قرآن تقرأ استهزأوا بيك، وعدهم عادي لو قعدوا يغنون. ووقت الفزعة شو عمي السكاكين، ووقت الطيحة شو كلهم يطعنون. يجي يوم الجهل ياخذكم بعيد، وإذا أخذكم بعد بيمن ترجعون. محمد مات والإسلام شنقوه، ودعاة الكفر لسه لكم يحفرون، وللرايد هدايتكم تضموه، وللطاغية وللظالم تصفقون. ما مليتم من هاي التفاهات؟ مو كافي على انفسكم تضحكون؟ ابصر وين صرنا بيا متاهات. يا اعمى القلب وانفتح العيون، يا اعمى القلب وانفتح العيون.